من 7 ل 10 7h10 إيماد في الراديو. عماد في الراديو على شدا وغنديروا الصداع بزاف الدوك سماد اللي شكرا. اول حاجه سان في بليزير اول برنامج غادي ندير انا وياك ودائما كنهضروا تنقول شي نهار غادي نديروا شي برنامج صافا الحمد لله والشكر لله. اي مو سي سان في بليزير نكون تبارك الله قدام ايقونه ديال الاعلام المغربي. سي فري هادشي بزاف باسكو تو مكوني ما عنديش هذا هو مشكلي بوتيتر في هذه البلاد. لا اللي عنده ديريكت بزاف اللي عنده ها وعتمن مولين تيت ما نقول توالو. الله يحفظك ليا ميرسي بوكو. وتانا من الناس تانا من لي فان ديالك اللي كنت ديما كنسمع ليك. شكرا. المدير كيسمع لينا صباح لا لا كنسمع شاده بالليل كنسمع شاده كنسمع شاده بعد المرات. لا هناك الله ما بقيتش كنتسمع في ديك الاذاعه دونك معليش ما غاديش ما يهضرش معك المدير ديالك. مرحبا. الوغ جوستومون دوك سامع غادي نرجع معاك ان بتي بو على لا كارير ديالك. انت تبارك الله عليك قريتي في دي زونيفرسيتي برا جو بونس لانجلتير وفي المغرب وفي المغرب اوسي. باسكو البدايات ديالي كانت في كليه الطب في مدينه الرباط، كليه الطب والصيدله. من مورا كليه الطب والصيدله التحقت بجامعه اليو ال بي لونيفرسيتي ليبر دو بروسيل، درت ماستر اون سونتي بوبليك. رجعت للمغرب بور سوتنير بور مون دكتوراه ايتترا. بدا لا لوت ديالي في لا لوت كونتر لو سيدا، هي هذيك باش خدمت في جمعيه محاربه السيدا مع الاستاذ البروفيسور حكيم حيميش اللي تنحييها بزاف واللي توحشتها لا فيريتي. فكرتيني فيها الصباح خصني نعيط لها. اي ابخي مشيت للميديكال كوليدج سكول في اوكسفورد. تقول فكره حيت الدراري عندنا ما كاين لونجلي ما كاين. مشيت للميديكال كوليدج سكول في اوكسفورد. هي هذيك فاش تخصصت في السايكوثيرابي وسكسوثيرابي، يعني في الطب النفسي وفي الطب الجنساني. رجعت للمغرب باش نخدم. العام اللي فات قمت باخر دبلوم ديالي اللي كان في هارفارد يونيفرسيتي. برافو على دوك ساماد برافو. لان دابا جوستومون كاين واحد الخلل الناس كانوا دي فوا كيبقاو يسولوا واش دوك ساماد واش بسيكياتر سيكسولوج ولا جينيراليست ولا شي حاجه. جو سوي ميدسان بسيكوثيرابيوت سيكسولوج فوالا كوم سا سي كلير. دوك ساماد من الناس اللي تيريحوني في هذه الحياه. ملي كنتفرج في لي لايف ديالك كتشوف ما كتبعش في الاذاعات الاخرين. قلت لك ما تخافيش ما بقيتش في الاذاعات الاخرين. ما عمري سمعت في شي اذاعه انايا الحمد لله تسمعوا في الله الانترنت. يحفظك. ملي كنسمع لي فيديو لي لايف ديالو بالطريقه باش كيدوي شي حيت كاين بعض الناس كيريحوك بحال دابا انا اللي سمعتي ليا تعصب. انا انت كتعصبني ملي كتسمع دوك سامات ملي كتسمعو ترتاح. اي سوجي غادي تريتي معاك كتشوف داك السوجي ساهل وزوين وسي فاسيل. وكيهضر سي بلوس امبورطون شي واحد اللي كيدير معاك شي ثيرابي ولا شي حاجه الا ما ارتحيتيش انت لك لو ميدسان راه ما عنده ما يخرج منك وما عنده ما ما كاينش اللي غادي يبدا شي فيديو ديال دوك ساماد ولا لايف اللي غيبقى في 1 مينوت 2 مينوت وغادي يحبس. كتكمل واخا تكون زربان واخا تكون شي حاجه يتومبورت في داك لو موند ديالو اللي تري سيران تري. شكرا فو مكومبلي الله يحفظك. اسكي بيان دايوغ اللي لاحظت انايا سي كو الناس فاش كانوا كيتبعوا دوك ساماد سي كو كانوا كيلقاو فيه شي حاجه ديال بارفوا فهمتي لا ماشي فاش كانوا كيتبعوا مزال كيتبعوا. لا مازال لا في ديك الاذاعه ديك الاذاعه حتى دابا داكشي اللي كيدير جون كيلقاو فيه داكشي جرأه. بارفوا المغاربه عندنا شي حاجه دي طابو اللي ما تيقدروش يحشموا فيهم. الوغ كومون فير ترونسميتر الميساج وكومون توصل للناس الميساج اللي خصهم يعرفوا مي تيقولوا بواحد الطريقه بارفوا تيزعم بزاف. دونك هادشي اللي المغاربه لقاو تنهضروا عليه جوستومون. رجع معك دوك ساماد انت كتهضروا على الاذاعه سافي ما نكروش بان الاسم ديالك تعرف مع ايت راديو. سادير هما اللي سادير داروا كون فيترين باش يمكن لو نون ولا كيتعرف عند بزاف ديال ماشي لي كليون ولا ماشي لي باسيون ديالك. كنهضر زعما على الشباب المغربي. داكشي باش قلت لك ايقونه ديال الاعلام كتعجبتني في هذه الكلمه هذه. داروني اون فيترين ايت راديو اللي ما كنساش كوميم الفضل ديالها ولكني حتى هما ما خصهمش ينساو الفضل ديالي. نورمال سي دي وين وين كي تنقولوا كلشي رابح. لحقاش خوك 6 سنين هو تيضرب الطريق كل ليله من ليميسيون ديالي من 9 حتى ل 12 د الليل. واش كنتي في الدار البيضاء ساكن؟ كنت ساكن في الدار البيضاء وكنمشي للرباط كل ليله. يعني بشتاها بصيفها بمسائلها اللي الوالده ديالي مسكينه ما كانت تنعس حتى تنعيط لها وتنقول لها امي انت راني وصلت لداري. خصوصا الطريق انا دوزت هذا الشيء هذا لان ملي كتضرب الطريق لوطور سورتو هو بالليل بحال انا كنت كنخرج انا دوك الخيام ملي كنت خدام معاهم كنت كنمشي مع 4 الصباح دونك دوكو كتخرج الطريق مع الكاميونات ومع سميتو وخصوصا في الشتاء الوالدات مسكين كيبقى معاها مسكينه. جو تو برومي عماد سيكو مسكينه ما كانتش كتنعس الله يسمح لنا من حق الوالدين حتى تندخل للدار ونقول لها الميمه انا راني دخلت للدار. ايت راديو كان عندها فضل في الظهور ديال دوك ساماد لحقاش ايت راديو كانت هي الاذاعه الاولى اللي سمعتني
في الاطار المشروع ديال اللي كان ديال البي اتش دي اللي هو التربيه الجنسيه او التربيه على الصحه الجنسيه عند الشباب. لذلك التجأنا لهم اي بي كانوا مستقبليني بصدر رحب باش يمكن لي ندير اون ليبرونتين باش يمكننا نجاوبوا على هاد الشباب هادو. الاختلاف لا يفسد للود قضيه، ما بقيناش متفقين في شي حوايج، كل واحد شد طريقه، الله يسهل عليهم والله يسهل عليا قبل منهم. بروبليم فينانسيي ولا دو éditorial؟ éditorial non parce que je ne suis pas prétentieux ما نقولكش بانني متكبر اللي غادي نقولك بان ما كايناش لي زوديونس ولا ما كاينش بوكو دو شوز. او كونترير هذا العام هذا اللي ما خدمتش في ايت راديو عندي دي زوديونس ديالي في القناه ديالي يوتيوب وفي هذا كي سون تري امبورطونت. ما اتفقناش على مجموعه ديال المبادئ، وكيف ما قلت لك الا ما اتفقتش انا وياك يعني على انني انا مختلف انا وياك، ما كاينيش على انك انت انسان اللي هو خايب. فوالا وما كاينش بان ما بقينا صحاب. نو لا صحاب عمرنا ما كنا صحاب. شوف كيفاش كيهضر على الاختلاف، شوف كيفاش الحروف كيفاش خارجين. الاختلاف بالك زوين. الصحاب عمرنا ما كنا صحاب باسكو علاقه هي علاقه ديال تعاون ولا علاقه ديال اون كولابوراسيون. مي صحاب ما كايناش صحبه نهائيا، وكنمكن لي ناكد لك عليها كومبليتمون بارابور اسا. كانت علاقه تعاون، وكانت علاقه التعاون اللي هي مربحه بالنسبه لهم ومربحه بالنسبه ليا. ولكن شكون اللي ربح اكثر في هذه القضيه هذه؟ بوتيتر المستمع المستمع هو الاساسي بالنسبه لي. طيب برافو عليك. ارجع معك لواحد المشكل اللي كان في واحد دابا انا اول مره غندير خصني نرجع معك بزاف الحوايج واخا تكون هضرتي وعاود هضرتي. التيلي ماروك بشرى الضو كان دار واحد لو بوز كبير في رمضان، وخصوصا الحلقه ديالك هي اللي باش نقولوا كاع ديمارا داك المشاكل ولي زانفيتي ولاو كيديروا اتونسيون، والناس بزاف اللي دخلوا قالوا دوك صماد عرف يجاوب بواحد البروده. واش هذيك الحلقه كانت مفبركه ولا لا انت تفاجئتي ملي وصلتي ولقيتي بان لو رونتر دودون كي تنقول؟ نعاود نرجع معك عاوتاني اللور، ما عندي حتى شي اشكال. سميتها بشرى عيطات لي جوستومون كنت في الولايات المتحده الامريكيه، كنت في داك البعثه اللي صيفطتني فيها وزاره الخارجيه الامريكيه باش نقرا. عيطات لي عفاك دوك صماد انا من المعجبين من فيك وبغيتك تجي تحضر معايا في البرنامج ديالي ايتترا ماشا. اليبوك كنت ما عنديش اشكال نمشي، ما كاين حتى شي اشكال. وصلت للمغرب عيطات لي عاوتاني عفاك راه تناكد عليك وبغيت نجي للبرنامج ايتترا. شنو هذا البرنامج هذا استاذ؟ باسكو عندي واحد الطبيعه بعدا اونتر بارونتيز، عمري ما كنمشي عند صحفي او عند مذيع او عند واحد اعلامي وكنقول له خويا عطيني عفاك الاسئله قبل ما تهضر معايا. ما عنديش التباس في شخصيتي او لا في وجودي، لذلك اي سؤال طرحته عليا غادي نعطيك ليه الاجابه، ما عنديش اشكال. دونك ما كنسولش شنو غتسوليني، مي كنسول على لو كونسيبت شنو هو البرنامج. واش نهضروا على الرياضه دونك ما نمشيش عندك باسكو ما كنفهم والو في الرياضه. واش غادي نهضروا على اناقه وجمال نمشي عندك ونعطيك معلومات خاصه بالاناقه والجمال. واش نهضروا على شي حاجه اللي غادي يمكن لي نقول فيها شي حاجه كقيمه مضافه ما يجيب لي كيموميه ما نهضرش. دونك هذا هو السؤال اللي كان. اي بي كيف ما لاحظتي جي بوستي هاد لي ميساج فوكو بلوتو هاد لي زيشانج على اساس انه برنامج غادي تقول لنا شنو ضربتي او شنو خلصتي كضريبه الشهره من خلال هاد 6 سنين ديال العمل ديالك. اي سيتي سا سور لو برينسيپ. تنوصل فرحانين بيا، تلفازه جديده سا مو في بليزير اللي دابا وليت تنكولابوري اوسي معاهم. تنوصل تلقى راسي بانني هاد السيده هادي تتسال شي اسئله اللي ما عندها حتى شي علاقه بالضريبه اللي ضربت في الشهره، باسكو الا نفخت شلاقمي ولا نفخت اردافي ماشي هي ضريبه خلصتها باش نوصل للشهره، بيان او كونترير. دونك سي دون لو سونس كونترير. اللي بغيت نقول لك عماد كصورنا اون وان شوت، يعني ما كاينش قطع طقطق الشقلاق، تصورنا اون وان شوت. الاسئله اللي سالات جاوبتها عليها في قدر المستطاع. من مورا الحلقه تاثرت اكثر، قلت لها بغيت نشوف الحلقه قبل ما تدوز. قالت لي واخا ايتترا. في الاخر قالت لي وسير جري طوالك شوف شنو غادي دير. المهم سير شوف سير جري طوالك، انا ما يمكنليش خصك تشوف مع لو ديريكتور دي بروغرام. قلت لها انا ماشي لو ديريكتور دي بروغرام اللي عرض عليا، انت اللي عرضتي عليا. دونك انت بصفتك انسانه اللي كتشتغل في هذه التلفازه هذه غادي توريني شنو كاين. الوغ كو ما هي علاقه ديالها بالتالي لا بديريكتور دي بروغرام ايتترا. سي سيت بيرسون لا قالت لي لا. دونك نتدعيت هاد السيده هذه على اساس ان الحلقه ما تدوش. دازت الحلقه. يعني شنو ترى من بعد؟ ترى هي ان بيني وبينك شكرا لهاد السيده هذه.
فريمون باسكو دابا لهاد القضيه هذه ماشي شكرا لحقاش كيف ما قلت لك عمرت لي الكابيني باسكو الكابيني ديالي عامر بالبق وبالرتيله او كونترير بعدا الكابينيات ديالنا ما خصهمش يكونوا عامرين بزاف باش نعطيو وقت اكثر لي باسيون ديالنا. وانا ما محتاجش الكابيني يكون عندي عامر ماشي لحقاش ملايري لا او كونترير راني ساكن على 40 كيلومتر من الدار البيضاء لحقاش ما عنديش باش نشري في وسط الدار البيضاء. مي كيعجبني نعطي وقتي لو باسيون ديالي كيعجبني نعطي سورتو الوقت الكافي باش يمكن لي ندير العلاج. دونك شكرا ليها لحقاش غيرات او لو ضحات بلوتو النظره ديال المواطن المغربي على دوكساماد. ما بقيناش كنحكموا على دوكساماد بلو فيت على انه فيه التبعصيص ولا فيه هاد لي مانيير ولا مبنت ولا كيهضر بهذه الطريقه ولا كيفعل بوكو تشوز. ولينا كنحكموا على دوكساماد من خلال شنو كيقول في مقالاته ومن خلال شنو هو المسار الاكاديمي ديالو. دوك على هذه الكلمه هي مشكوره رغم انها كانت جابتني زعما باش تقردني ولا يتشطح عليا القرود انما انقلب السحر على ساحره. وكاين القروده بزاف هاد كاينين في الاطلس المتوسط الدومين كاين اللي تيقول لك خذ خوك في الحرفه عدو كاين كاين هذه القضيه ما قلت والو انا مالي انا ما شغليش. لا مي وفين وصلت القضيه ماشي حيت درتي رفعتي دعوه جي امورتي لو جو حيت وليتي عاوتاني تتكولابوري Oui, معاهم je collabore avec Télémaroc et j'ai le plaisir بكل فخر لان تنكولابوري في واحد البرنامج بطريقه اللي هي مؤقته. لقائي مع الاستاذ رشيد نيني خلانا اننا نوضحوا مجموعه ديال المسائل. ورشيد نيني هو صحفي اللي عنده كلمه وكيف ما عنده قلم وعنده صيت. مختلفين بيان سور في لي زيدي كيف ما كلنا مختلفين الحمد لله انما متفقين على واحد لاكس برينسيبال واساسي بالنسبه للاعلام ديالنا في المغرب او لا خارج المغرب هي توصيل المعلومه الاساسيه والمفيده. وهذا هو اللي كنخدم عليه دوبي 7 سنين دابا وانا في المجال. ان توكا نتمنوا لك التوفيق في هادشي كله اللي كدير. دونك سما شنو هما لي ميساج اللي كيجيوك من عند الشباب سور سناب شات ولا سور يوتيوب؟ شنو لو جونر دو ميساج اللي كيجيوك؟ انورم من جو تيم و تو مون ايدول حتى الله ينعل جد والدين بوك دو توت سورت. ولكن واش الله ينعل كاين اكثر من جو تيم ولا جو تيم كاين اكثر؟ لا كاين جو تيم اكثر من الله ينعل بوغ اتر اوبجيكتيف. وحتى اللي كيقول لي الله يلعنني المام ونقول لك علاش. لانه انسان او لا انسانه اللي كيشوف فيا شي حاجه اللي ما قدرش وما استطاعش على انه يحققها. لذلك ديما كيشوف فيا ديك لا بروجيكسيون سكون ابل ان بسيكولوجي لا بروجيكسيون نيجاتيف اللي كنشوفها في واحد الانسان اللي عنده قدره او لا استطاعه او لا واحد لو كوراج على انه يزيد القدام وليني انا ما قادرش نديرها ولا ما عنديش الشجاعه على انني نقولها. دوك في ديك الله يلعن تنقرا فيها معاناه كيف ما كنقرا فيها الم كيف ما كنقرا فيها استلماس للمساعده. لذلك غنعطيك اون ساميوز على اننا نشوفوا في التليفون ما كنبلوكيش سور سناب شات ولا سور انستا مفتوح اللي بغيتي. دابا ديك الله ينال كتبان لك انت بحال هكا ما كنشوفهاش بليتو هكا اوتون كو كي كنشوفها عفاك بغيت نعرف شي حاجه اخرى كنشوفها التماس ما كنشوفهاش. انا كنلاحظ واحد القضيه دوك سامات سيكو دي فوا ملي شي واحد تيقول لي شي كلام خايب سور انترنت ولا جاوبتيه انت بطريقه زوينه كيولي زوين. وي ما كيكملش دون ان كا. وكاين اللي كتجاوبوا بواحد الطريقه زوينه تيقول لك انت ماشي راجل وانت ضعيف الشخصيه اي اونتر بارونتيز ما كايناش الشخصيه الضعيفه والشخصيه القويه كاينه غير الشخصيه. وكاين اللي تيسكت ومنين كيسكت هذاك هو احسن جواب لانه il se remet en question كيتسائل لداخل في الذات ديالو باش تيقول واش هذا السيد هذا الملمني ولا كتعطيه واحد الطرشه اللي هي فيرتويل باق باش كيفهمها على الانتيريور. مي بو امبورت المهم الاستفاده تعين. وغنرجع على القضيه اللي قلتي ما كايناش شخصيه قويه وشخصيه ضعيفه. دونك حنا كنسمعوا Ça بزاف في حياتنا وهذاك عنده فور كاركتير ولا هذيك عندها كاركتير ماشي. اشرح لي سي سا سكيل لو كاركتير باسكو الشخصيه هي بحال اطار سكون ابل فريم اللي كيجمع مجموعه ديال الصفات ومجموعه ديال السلوكيات. عندي الشخصيه المتوازنه وعندي الشخصيه غير المتوازنه. الشخصيه المتوازنه هي المزيج من الصفات اللي كتكون صفات قويه وصفات اللي هي ضعيفه وصفات اللي هي محايده اللي كتخليك على انك كتعيش في توازن نفسي. الشخصيه اللي كتكون غير متوازنه هي اللي كيكونوا فيها سوء الصفات القويه بزاف او الصفات الضعيفه اللي هي بزاف. يعني ما عنديش توازن سلوكي ونفسي devant les caractères des gens. وكذا المغاربه عندهم شي صفه ديال ان سلوك اللي كاين عند المغاربه هما تيقول لك بان داروا واحد الاحصاء اللي كان دار ما عنديش لي شيفر اكزاكت مي قال لك بان لقاو المغاربه بزاف عندهم ما متوازنينش مضطربين عقليا. المغاربه انتيليجون لا هما ما نحيدوش لهم. ونقول لك
علاش نقول انتيليجونس دابور يسون بوليغلوت لان تبارك الله عليه المغربي كيمكن له يهضر لك الشينويه كيف ما كيمكن له يهضر لك التريفيت كيف ما كيهضر لك وي التمازيغ. وفي المغاربه لي بلوز انتيليجون اللي كاينين في المغاربه هي الحكومه المغربيه. وي تفضل. عاوتاني ما قلت والو. لا لا Non, je dis bien que les Marocains sont des personnes qui sont très intelligents. المغاربه عندنا مشكل هي اننا ما مرافقينش، ومشكل اللي عندنا ديال المغاربه هي انهم عندنا بزاف ديال ماشي الحظوظ مي بلوتو ديال السلوكيات، وعندنا دي شوز اللي كي سون انكاستري على الانتيريور في المغربي غير انما تيفجرها في الطريقه اللي ما خصهاش تفجر فيه. مي المغربي عنده مؤهلات هائله ومؤهلات اللي هي اكستراوردينير. لا بروف تتشوف حتى ملي كيمشيو البرامج ديال الغناء ولا برامج ديال التيلي رياليتي كتلقاهم ديما هما الاولى، بعض المرات بصوتهم، بعض المرات بمكرهم، بعض المرات بزينهم، بعض المرات بخيوبتهم، المهم هما الاولى، المهم دايرين بلاصتهم. حتى فلوسهم. ايه هذه حتى هي كاينه. اكزاكتومون. في الاعلام هذوك سما شو الحاجه اللي بغيتي جوست تلها بريسيزون دو كارير بغيتي توصل شي حاجه وبغيتي شي حاجه ولكن مازال لو كومبا باقي، شنو هي الحاجه اللي تنقول شي نهار غنديرها؟ بكل صراحه وبكل موضوعيه ما كنحلمش باسكو ماشي حلم، كنطمح على ان يكون عندي في المغرب انا في قناه تلفزيه اللي تكون تتشاف برنامج جونغ لو جورنال دو لا سانتي، يعني جريده الصحه. علاش تنقول جريده الصحه؟ هي لحقاش كتوصل المعلومه الطبيه بطريقه اللي هي سلسه وطريقه اللي كتوصل للمواطن المغربي من القويره حتى لتحنا وتون باسون باغ زاكورا وانت طالع حتى للشاون. هذا هو طموحي في الاعلام المغربي كاعلامي من هذه الجهه هذه. اي جيسبيغ كان جور يكون عندنا برنامج بحال هذا. الاعلام المغربي اون جينيرال كي كيجيك مازال ما وصلناش ولا بزاف الحوايج ماشي مازال ما وصلناش، خصوصا وصلنا ورجعنا. كي قلتي الاذاعه ولا التلفازات اللي عندهم واحد نسبه المشاهده اللي طالعه بزاف اللي كتلتوش تو الموند. دايوغ واحد لا فيديو درتها ديرنيامون يعني البارح ولا البارح ودرت هي اللي بغينا نهضروا عليها. تفضل درت واحد الفيديو درت كتقول لك انه لي بروغرام اللي كاينين دابا سي كو دي بروغرام اللي ما كيرقاوش اللي كيكلخونا فوالا اللي كيكلخونا بحال سامحيني بحال بعض اللي هضرتي عليهم بحال بوسيني بحال كان وصلنا بالاعلام ورجعنا به اللور. يا با لونتون كنت نسمع شي اشهارات اللي سمعناهم في التسعينات وسمعناهم في الثمانينات اللي مازال حتى الان كنرددوهم، جونغ دفتر ناجح، دفتر فالح، دفتر فاشل، كذا ما كذا ايتترا. هادشي دخل لنا للبال. عطيني دابا اشهار في المغرب كترددوا ما كاينش، ما كنسمعوش. قبل كنت نتسنى لقاء ديال نسيمه الحر وسميه المغراوي في 8 د الليل على القناه الثانيه افيك امباسيونس. قبل كنت نوض الصباح معمش العينين وكنشعل الديكودور ونشوف واش الوالد شاري لابونمون ما شاريش لابونمون باش نشوف سناء القدميري كتنقز عليا الصباح باش تقول لي سالو لي بتيلو باش نفهم شي حوايج. العشيه مع 7:30 ماركاني ليميسيون ديال رشيد فكاك ملي كان تيدير لي ديكو. سي دي شوز المو جوست رمزي، لو مو جوست ديال رمزي اللي كانت مع ديك الساعه في ديك الوقيته كانت شوبيشه كتقلب لي تروك. دابا ولا تقلب في المقالي وداك الشيء الله يسهل عليها. لذلك اعلام وصل مي رجعنا. هذا التراجع عنده اسباب واسباب تحترم، غير انما ما نكونوش بحال الناس اللي هما دي ماريونيت اللي كنلعبوا كيف بغاو بعض الناس اولا كيف ما كيتمناو كيفاش بعض الناس. ملي كتمشي للتلفازه اولا كتمشي للقناه تيقول لك ولا هو دابا الشعب باغي هذه القضيه، الشعب تو لو ماني اي بي كتعلموا على انه تحببوا في شي حاجه اللي هي مزيانه اللي يمكن لا تفيدوا. لذلك الاعلام المغربي اخويا عماد ا ريفوار اي ا ايفولوي. وراه كاينين تبارك الله اي بي جوست تيتر دانفورماسيون ولا كانوا الناس كيسمعونا، راه كاينين دي سوسيتي دوديت. هاد لي سوسيتي دوديت اللي كيمكن لهم يجيو عندنا وكيديروا لنا تقييم للحاله وكيعطيونا حلول باش يمكن نزيدوا لقدام بارابور ا تو سولا. اي جيسبيغ كيعرضوا عليك بعض البرامج على القناه الثانيه ولا الاولى ولا الاولى حتى مره، القناه الثانيه ما بقاوش كيعرضوا عليا. علاش؟ نسولهم. فاحنا ديما كنتسناوك دوز بعض بوتيتر البرنامج اللي عنده اكبر نسبه مشاهده اللي كاين على القناه الثانيه هو رشيد شو. انا اليوم دايز مع عماد يسمى في ما عمرو ما اتصلوا بك؟ سي اتصلوا بيا لا البرنامج ديال سميتو داك كي كنتي اييه في 2015 كنتصل بيا مي مالوغوزمون كنت في سفر ما مشيتش.
Et Rachid, oui, 2 fois où on a discuté sur mon passage, mais زعما ما با دو سويت ما كاينش ماشي عليا با تسويت باسكو دزت اولا ما دزتش زعما ما عنديش شنو هي قيمتي المضافه في هذا البرنامج. وي هادشي قيمتي المضافه في برنامج ما عنديش، سيتادير عيطتي لي ولا ما عيطتيليش، انا بالنسبه ليا كانسان ما غادي تزيدني حتى شي حاجه، بوتيتر تنقصني مي ما غاتزيدني حتى شي حاجه، غير انما علاش ما تعيطوش ولا علاش ما كيسولوش جو نو سي با اي بي جو نو فو با لو سافوار، ما بغيتش نعرفو، ما عنديش اشكال. اسمع المنور عنده الزين على شهاده، مرحبا بكم. من 7 ل 10 7h10 عيمات في الراديو IMAT في الراديو. على شادة. وتسمع معنا يونس ناني وابتسام وساتير ودوك سماد اللي معنا. الله يحفظك. لا بيل امبيونس لو كيف عرفتي ناس غنبدا الله يعطيك الصحه، عطيني غير بلايصه نبدا نجي الصباح ندير ديكا ندخل غير شويه لا بيل امبيونس عاد نمشي لا جيتي تبقى ما يمكنلكش. سي فري كنهضروا على هاد دوك لي زوند بوزيتيف عليك. اللي في اي خدمه ولا في اي بلاصه. ملي كتدخل شي صباح لشي بيرو ولا شي حاجه كتلقى كلشي معبس بحال هكا، ما كتقدرش تعطي بحال الا كان كلشي ضحك وكلشي فرحان. سي فري لحقاش كلنا طاقات، وهذه مساله اللي هي معروفه، ما تنقولوش اون انرجي بوزيتيف اون انرجي نيجاتيف مي اوتون كو اون انرجي، لحقاش في القانون الفيزيائي عندنا السالب وعندنا الموجب اللي كيتجمعوا وكيتشحنوا مع بعضياتهم باش كيعطيونا التوازن. مي كتدخل شي واحد تلقاه داير ديك كريسبي عقدهم، ما كتلقى بعدو عين حمراء وعين بيضاء بحال المسكينه بلادنا ما مسوقاش. كتجاوب حيت دازت معك واحد لا فوتو جو بونس في سناب شات، دابا راه كتجاوب الناس. في بليزير دونك دوكو معبس او موان عطيه حتى هو تعبيسه او موان ندير له الميغوار على كنت نقول اش تبغي تقول؟ لا بلا ما تقول. مارت كون صيفيخ كون حل عيني. سي فري القضيه ماشي زعما لا موتيفاسيون ماشي غير فلوس. دي فوا كتسمع لا راه ما مخلصش مزيان، ما نخدمش مزيان. دي فوا غير اش غنديروا بالفلوس؟ غناكلوا غنشربوا ناني غادي ناكل نلبسوا غادي نعسوا. نو سي امبورطون، واللي تيقول لك الفلوس ما كيديروش السعاده يعطيها لي نوريه. لذلك مي تنقول خصني الفلوس باش نعيش، ماشي خصني الفلوس باش نكون بخير، خصني الفلوس باش نعيش، باسكو ما يمكنليش نعيش بالحجر وبالطوب وبالماء بارد، سي با بوسيبل. انما الطمع اللي ولا فينا جوستومون هذه اللي ولات لا خصني نلبس المكانه الفلانيه ونهز الصاك الفلاني ونهز البورطابل الفلاني ونلبس اللبسه الفلانيه وندير، هذا هو اللي خلاني على انني كنكون انسان اللي ما بقاش ما كيستافدش من لي بليزير سامبل ديال الحياه، اللي هي ضحكه، اللي هي جلسه دابا زوينه، جالسين تناكلوا تشر واخا يزيدنا الكيلوات وخصنا نمشي نديروا عليهم لي بوسيس ونشربوا قهوه. دونك سي دي شوز كي سون جوست اكسترا اوردينير اللي الناس فقداتها دو نو جور مالوغوزمون. كاينه هذه القضيه هذه. الفلوس مهمين عندك ابتسام؟ مهمين بزاف مي لا دسو بغيت نرجع بغيت نسول واحد المشكله كاين بزاف جاوبيني باش نهضر على الفلوس انا باش لا لا ما عارف تقرونيش. لا غادوي سولي الفلوس سي تري امبورطون ياك. في الخدمه. لا بروميير موتيفاسيون باش تحل عينيك مع 7 الصباح راه الفلوس، مش اسمع صباح سوف الا كنتي من دوك الناس اللي واحد البورسونتاج مي قليل اللي تو باسيوني بار طون ترافاي، ولكن ملي كتكون خدام في لانفورماتيك شاد شي فيشي اكسل في 77 سطر وكدير دي غوسيت باش تطلع دي بوغ من اللوجيسيال، واسمح لي فين لا باسيون نعلو الشيطان فين لا موتيفاسيون. يونس انا ما يونس اللي دائما باغي يتزوج مع مرا لاباس عليها. انا ما متفقش انا. عرفتي علاش؟ لا انا نقول لك ماشي سي با كيستيون ديال ماتيرياليست ولا شي حاجه، مي الفلوس سي كو شي حاجه اللي كيف ما قلتي كنخدموا عليها. دونك مثلا انت يا جون مازال تابعك الدار، كندوي على ناس اخرين، انا مرا خصها تكون عندي بالدار ديالها بكل شيء ديالها. الله يعطيك الصحه الله من يعطيك الاخر الصحه. من الاخر توقع في الغرام ديالها هكاك. الوغ لا سي فغي الله يحسن العوان الدراري لانهم كيفكروا بهذه الطريقه. علاش مثلا خاصو يكون راسو خاصو بزاف د الحوايج، كتشوف صحابو عندهم شي حوايج هو ما عندوش، الوغ كيتقاتل. دونك الفلوس شي حاجه اللي مهمه في الحياه، ما كيف ما قلتي واحد غير ما يطمعش بزاف. لا اللي انا اللي بغيت نسول دوك سامد غير كيسيون وحده، انت ملي كيبقى عندك واحد نهار كامل كيقعدوا في مشاكل، انت ما كتعود المشاكل ديالك؟ الله سبحانه هذه الاولى الطبيب ديالي. انت عندك طبيب؟ بيان سور سي امبورطون باسكو وضروري هذه في قاعده المهنه ديالنا كاننا عندنا دي كونسلطاسيون نورمالمون تريمستريال كل 3 شهور، غير انما ملي كيكون عندك واحد لاماس اولا كتحس براسك بانك تستعمل سكون ابل لو ترانسفير مع لو باسيون، كتولي تبكي معاه اولا كتولي تحس به اكثر ايتترا، ديك الساعه خصك تبدا تشوف الطبيب النفساني ديالك اكثر واكثر. مي ضروري ومؤكد على انك تشوف الطبيب، لحقاش
كيف ما قلت لك تيقاد لك التوازن ديالك فيما يخص الناس اللي كتسمع. لحقاش ايماجين توا من 9 الصباح حتى ل 9 الليل وانت كتسمع المشاكل. اي افون سيتي من 9 الصباح حتى الوحده ديال الصباح، المشاكل ديال العياده والمشاكل ديال الناس اللي كنت نتشرف على انني نسمعهم في الراديو. سيتي دو لوغ. دونك ديجا لا بيرسوناليتي دوفري اتر اون بيرسوناليتي بلاندي اي اون بيرسوناليتي اللي يمكن لها تستقبل هاد المشاكل هذه ديال الناس اللي كيمكن لها تكون من مشكل ديبرسيون حتى مشكل الانتحار en passant par l'éjaculation précoce ou une panne sexuelle. Donc il y a de tout. Donc المزيج ديال المشاكل كيخليك بعض المرات على انك كتزعزع على الانتيريور اي سي لا لانتيري دو فون. بحال مول الطاكسي تا هو ملي كيبقاو يطلعوا عنده الناس كاملين نهار كامل، طياب هذا الحمام والكوافوره والاستيتيسيان الله يكون لهم في العون، حيت هما مساكن اللي كيسمعوا. سي فغي هذه القضيه هذه. شبت السؤال اللي كنتي تسولي قبيله وما قطعناك. في لي برونتين في زيميسيون ديال البسيكولوجي وعند لي بسيكولوج كاملين وهاد الناس كلهم اللي تيكونوا تيعالجوا المشاكل النفسيه ديما كتلقى البروبليم ديال العاطفه سورتو عند البنات ديما كثر. يعني ملي كتشوف شي ايميسيون ديال لي برونتين لا بلوبار اللي تعيطوا دريات كتبغي شي واحد وهو ما تيبغيهاش ولا تفارق معاها. علاش البنات عندهم ديما هاد الفيبل بارابور للعاطفه وديما ملي كتهضروا على بسيكولوج تيمشيو عندهم تيكون اون روبتور ولا اون بوست روبتور ولا شي حاجه. علاش هذا المشكل طالع بزاف اكثر من كاع المشاكل؟ باسكو غارمون غتلقى واحد جا عندك حيت بيريود ديسي في الخدمه عنده ما دازش مزيانه ولا باسكو جارو كيديرونجي. ديما كتلقى مش با ان بورسونتاج مي كنحس بلا ان غران نومبر دو فام عندهم هاد لو فيبل خاصهم ديما تمشي للبسيكولوج بور ان نوم ولا بور لي سونتيمون. ثرتي واحد النقطه مهمه هي ديال لا ليبرونتين كتعالج. لا ليبرونتين ما كتعالجش، لا ليبرونتين كتستمع وكتعطي لي زيبوج ديال الحل. وشكرا على هذه النقطه هذه لان الغالبيه الناس يقول لك انا عندي مشاكل غادي نعيط لفلان ولا نعيط لفلانه باش يلقى لي الحل لهذا المشكل هذا. الوغ كو ما يمكنلكش، غيكون كذاب الانسان اللي غادي يجي يقول لك نلقى لك حل في 5 دقائق. سي با بوسيبل. هذه الاولى. شكرا اللي ترتيها. الثانيه كلنا غاديين بالعاطفه. بحال شي واحد اللي تيقول لك لا انا سونسيبل، لا انا جو سوي تري اوني توز دي سونسيبل. علاش؟ لحقاش كلنا كنتحركوا بلا سونسيبيليتي ديال المشاعر ود السيالات العصبيه ود لينير ود الخلايا العصبيه اللي عندنا في الدماغ ديالنا. نو il y a pas de critère de sélection par rapport au sexe et par rapport au genre. Et contrairement à ce que vous pensez, تنهضر على اللقاءات اللي كتكون عندي مع الزبناء ديالي هي لو فيت ان ولاو كيجيو الرجال كثر suite à des ruptures amoureuses et suite à des ruptures dans des couples كثر من العيالات. المراه ولات تتبونشا اكثر او ولات تلتجا اكثر لواحد الاستقلاليه اللي هي ولات عندها اجتماعيه. وهذه الاستقلاليه منين جايه من معاناه اللي كانت اون باك جراوند. جو سوي ديسو لا بروميير فوا لا دوزيام فوا لا تروزيام فوا تقول لك شوف انا غادي نوقف عظم وغادي نولي واحد الانسانه اللي هي زايده لقدام. دونك العاطفه ما كتكونش جينيري باغ سكس او لا باغ الجندر، انما كتكون جينيري باغ لا بيرسوناليتي اللي هضرت لك عليها قبيله. واش فيها توازن ولا ما فيهاش توازن؟ ملي كيكونش عندي توازن كتكون عندي واحد العاطفه اللي هي ناقصه، بالتالي كنولي بلو رياكتيف بارابور لي بروبليم كيكونوا قدامي. دوك سماد دائما كتسمع لي بروبليم ديال الناس كل نهار. الناس كيجيو تيقولوا بان هذا السيد راه ما يمكنش يكون عنده مشاكل حتى هو، ولا حيت ديما كيعطينا الحلول سميتو. انت واش كتعطي حلول راسك؟ لا تيقول لك وكا الخوخ يداوي راسو. هذه مثلا بوتيت على شي حاجه اخرى مي بالنسبه للطبيب لا. لحقاش الا جيت نعطي الحل لراسي ما غاديش نبقى في لا نوتراليتي. وهذه الغالبيه ديال الاحيان تقول لك هذاك بعدا مريض بعدا خصو يمشي يداوي راسو عادي يمشي يجي يداوي عباد الله مثلا. والمرض بعدا عمره ما كان معيوره لان المرض حاله نفسيه ديال الانسان. ما يمكنليش نداوي راسي لحقاش الا داويت راسي ممكن نكون قاسي على راسي ولا حنين على راسي. الانسان اللي كيداوي هو الانسان اللي هو محايد. لحقاش الا جا عندي فلان العياده وهضر معايا بواحد الطريقه ما كندخلش معاه في العواطف ديالو اللي هي ديال نتقاسموها انا وياه، مي بلوتو كيكون اون باريير باش يمكن لك تعطيه حل. جوستومون واحد القضيه دابا انت كتعطي نورمالمون الحلول اللي تكونوا مناسبه لهذاك الشخص. انت ديفوا ملي كتوحل وكتبغي تعطي حل راسك واش عمرك غلطتي شي نهار مع راسك؟ بيان سور كتعطي شي حلول اللي في الاخر كتقول ندمت علاش عطيت هذا عماد. بوتيتر عاوتاني نقولها لك بور لا بروميير فوا قليل في نظلمت الناس باش ما نكونش داك النبي المنزل اللي نقول لك انا عمري ما درت الخايب في شي واحد. الخطا اومان. العدد المرات اللي ظلمت فيها راسي وغلطت في اتجاه راسي دي باس دو لوان شنو يمكن اللي درت مع الناس. دونك غلطت في راسي في بزاف ديال الحوايج وكان السبب الرئيسي فيها هي انني بوتيتر استعملت عاطفتي او لا بوتيتر استعملت حل اللي انا اقترحته مثلا مع راسي. مي ظلمت راسي اكثر من ظلمت الناس. سيزون دخلتي في لو دومين ديال لي ميديا، شو الحاجه اللي بات لك خايبه في هذا الشيء هذا؟ حسد ياك كاين بزاف. دو النفاق. دو 3 باك صاحبي.
كاين هذه القضيه ديال إينورم. فين مشيتي انورم. باك صاحبي وشكون انت وشحال غادي تدخل في الشكاره وشحال غتعطيني وشحال غادي نعطيك وشنو مصلحه هذاك اللي جبتو وشنو مصلحه هذيك اللي دخلتها معايا وشنو اللي درتها في السناب شحال غادي نطلع عليها في الفالورز وانا شحال نطلع في الفالورز. حسابات دوك الحياه ولات حسابات. انورم. سور فيسبوك ما عندكش اون باج اوفيسيال Si, enfin, j'en ai une officielle ou une 7 non officielle. J'arrête pas de les signaler, pardon. Mais bref, je me suis aussi. J'ai une page officielle sur Facebook. داكور اللي هي دوك سما. شنو التصويره اللي فيها باش الناس يقدروا يمشيو دابا؟ صورتي هي كنعطي محاضرة تم مقبوط من الظهر اي بي لا باج او بلوتو لا فوتو دو بروفيل هي القناة ديالي يوتيوب. فوالا دوك الناس يقدروا يدخلوا دايوغ ما كدير فيهاش دي لعيبه لايف. زرقاء بغيتي تعرف اش وقع شتي لعيبه زرقاء لا ما فيهاش لعيبة هذيك القناة يوتيوب اللي فيها لعيبة زرقاء. كتسمى سيرتيفي شويه هذيك لعيبه شفتينا مع السيد. مع الناس. سافا كدير دي لايف سور يوتيوب وي، دونك سما باسكو واش كان- من اثنين الخميس ولا اثنين والخميس؟ اثنين والخميس. اثنين والخميس. الاثنين والخميس مع 10 ديال الليل في القناه ديال يوتيوب دوك ساماد. اي لي لايف جوستومون هي ماشي باش نعالج مي بلوتو باش نعطي حلول لشي مشاكل او نعطي دي زوريونتاسيون او توجيهات بالنسبه للناس اللي عندهم مشاكل واللي ما عندهمش الاستطاعه على انهم يمشيو سواء عندي سواء عند زميل اخر في المهنه. تري بيان نهضروا رابيدمون على واحد ليموت اللي كانت البارح في واحد السوبر مارشي في فرنسا في بزاف لي سوبر مارشي على ود الشوكولا على نوتيلا. داروا واحد لا بروموسيون اللي يمكن اول مره دارت عندهم في فرنسا. لو بري نزل من تقريبا 50 درهم البو ديال 950 غرام ل 15 درهم ميم با ف 11 درهم 1 اورو 1.41 تقريبا هي هذيك 15 درهم. والناس مشاو ولكن في لي سوبر مارشي قالوا لهم ما خصكمش تفوتوا ثلاثه ديال لي بو الواحد ولكن شفنا لي فيديو راه داكشي لا يمكن ابدا. حنا كثر عندنا في المغرب في حاله واحده في دوك لي بلاك فرايداي اللي ولاو مؤخرا هي فين كينوض هذه الحاله هذه ولاش حنا نقدروا كمغاربه يديروا لنا شي بروموسيون على السكر ولا شي حاجه وتنوض روينه ديال الطون. الله يرحم ضعفنا. انا فاهم بلاك فرايداي انا جاياني من السوفينير ديال مكناس كنا كنهبطوا الباب الجديد كتهبط للجوطيه وعندك دي تروك جوست اكسترا اوردينير كتكتشف شي حوايج اللي هما جوست اكسترا اوردينير ما فيها لا قتيله ولا مقيتلي كلشي محطوط والعرض محطوط الحمد لله وكتجي تهز باثمنه اللي هي مناسبه. ولينا كيعجبنا نزوقوا في الكلام ها البلاك فرايداي ها اوبن مانداي ها جو نو سي با كوا ايتترا وينزداي. دابور هاد القضيه هادي ديال الشوكولات اللي كاين كانت حتى هذا داي هذا. ما قلتش والو. علاش اخويا علاش صاحبنا امين يوكس اللي غادي يرجع عاوتاني بقوه أغنية راه جديدة. عنده اغنيه جديده اللي قريبه تخرج. الوغ دوك شنو هما الحوايج اللي جايين عندك في لي بروجي ديالك اللي جايين؟ بون ابخي دابا عرفنا بان الكابيني تبارك الله خدام مزيان لي سورتي مازال. ميدياتيك مازال وحنا تنقولوا دابا ابخي هذا الشيء كله راه خص لا، مازال. الكابيني يكون عندك لا لي ماشي رونديفو على 3 مشكل تاع شهور الثمن. على 4 نعم شهور. اختي. ما يقدرش يكون مشكل تاع الثمن ان لي ميدسان اللي معروفين تيكون عندهم التعريف ماشي بحال لي ميدسان عاديين. وهاد القضيه ماشي غير في لا بسيكولوجي كاينه في بزاف ديال لي ثيرابي. عندك الحق غير الثمن عندنا طريف اللي هو معيار وفيه مقياس. حاجه اخرى الصحه حق باش ما نكونوش عاوتاني ماشي هما هذوك. الصحه حق بالنسبه لكل انسان ماشي حتى بالنسبه لكل مواطن لان في ميثاق حقوق الانسان عندك الحق في الصحه. الحاجه الثانيه هي انني ما قدرتش على انني نعالج عند واحد الانسان نعالج عند واحد اخر غير ما نبقاوش واقفين ليميتي في الثمن ديال الانسان بارابور لواحد اخر لان الحمد لله كل انسان دايز من نفس الجامعه كل انسان كيداوي بالطريقه اللي تعلمها اللي تعلمناها جميعا في نفس الجامعه غير ما نبقاوش ليميتي. وهذه نصيحه للجميع ما نبقاوش ليميتي هذاك غالي هذاك رخيص. ما تفكرش في هذاك غالي وهذاك رخيص واخا تمشي عند اللي هذاك رخيص غير سير داوي. ما تخليش راسك بانك بهذه الطريقه هذه مثلا كتعاني. وما كتعكش القضيه ديال لي رونديفو اللي تبان كتلقى ميدسان خصك 3 موا 4 موا ديال باش تاخذ رونديفو. جي كخوا با ترو سير من دابا 3 شهور ولا سير من دابا شهرين ما جي كخوا با ترو. كاين قانون ديال الانعاش وكاين قانون ديال لورجونس. الانسان اللي غادي يكون تي اون اورجونس راه خصك تشوفو اون اورجونس وهذا ضروري. وكدير هذوك مهمه كدير دي كونسلطاسيون بالتليفون لان قبيله كانت عندك كونسلطاسيون سي ديال با 40 فريمون اون دقيقة، كونسلطاسيون مي بلوتو سويفي
Voilà, un suivi téléphonique. Mais on ne peut pas faire des consultations directement. وقال اللي كنسمعوا دي ميساج كيدير كان سويفي 40 دقيقه هو مع الباسيون ديالو في التليفون. J'ai des patients à l'étranger et surtout بالنسبه للجاليه العربيه en général parce que ما عنديش غير مغاربه. الجاليه العربيه المقيمه في الخارج اللي عندهم ان سويفي مثلا كيجيو يشوفوني مره في 3 شهور او في 6 شهور ولكن خصني نقوم بان سويفي ديالهم اللي هو ا ديستونس اي سا سي امبورطون. طيب باش نهضروا على لو شان دوما الكارت فينال ديال المنتخب المغربي مع ناميبيا. شحال التكهنات مغاره؟ 2-0 المغرب غير ربح 3-0 المغرب غير ربح. دوك سماد بدأنا لعبه باسكو الجولف خويا الجولف ما كنعرفوش الكره المغرب وناميبيا كارت فينال ديال لو شان شنو كاس افريقيا ديال المحليين. ان شاء الله غيربح ديما مغرب ديما حمر. ودادي ما ودادي ما ديما رجع حمراء خرجت بحال هكا الرايه حمراء حمراء وخضراء. ولكن بغيتي تردوا الودادي صحه. اليوم كينقصنا حنا سورتو في الفروق الوطنيه لا بسيكولوجي عند لي سبورتيف. دوك سماد انورم اي ماشي لحقاش انا في الميدان النفسي اللي كنقول هذه القضيه هذه لان لاحظتوا كيف ما سمعنا في الاعلام بان مرا حملات لمده 9 سنين الوغ كو ماشي هو حمل اللي هو حمل جنيني اللي هو غير حمل وهمي وسكون ابل لا غروسيس نيرفوز. العقل عنده قدره لا منتهيه ولا سيطره عليها في تحديد كل المعالم ديال الشخصيه ديالنا والمعالم ديال السلوكيات ديالنا. اون فوا كي ان ميدسان دو سبور مي اون فوا با كي ان بسي دو سبور بارابور ا اون ايكيب. لحقاش الا ما خدمتش على الجانب النفسي سور سا جو نو بو با اسوري ان بون سبرينت اي ان بون فيت. الا بروبوزاو لك تكون انت البسيكولوج ديال المنتخب المغربي فابور تقبل ولا لا؟ الشرف فابور غراتويتمون. وي قلت لك قبيله بان الفلوس ماشي كلشي في الحياه. الفلوس مهمه مي ماشي كلشي. واحد السؤال اخير دوك وصلنا للعشرة. شفناك في واحد لا فيديو مؤخرا تيلي ماروك ودير واحد جو سي با كومون ابيل سا ان بونداج واحد البونداج ان بو بيزار. علاش؟ حيت بزاف الناس سولوني الصباح قال لي التاويل. هذا واحد قال لك المخيره قال لك ملي كيطرطق لك البريزرفاتيف تيولي وجهك داير بحال هكا. كنتمنى على انه يدير بريزرفاتيف ويعرف كيفاش يدير يستعملو باش ما يطرطقش. اون بارلون ملي تكون تستعمل البريزرفاتيف اللي كومونتيتي هذا الكومونتير ديما خلي داك لو بوتي ليزغي دو سيكوريتي باش ما يطرطقلكش البريزرفاتيف وتعطيك الصوره بحال هذيك اللي كومونتيتي عليها كوم بريزرفاتيف مطرطق. الثانيه كاين اللي كيقول لك دار ان ليفتين مازال ما وصلتش لو طون ديال الليفتين. منين غادي ندير من نوصل لو طون ديال الليفتين وغادي يوليو فيا الدجاج عيد غادي نقول بانني درت ان ليفتين بغيت نديرو. كاين اللي قال بان راني فتحت على شي حاجه او لا جو نسي با كوا. سيتي اون اورتيز كديرها في دماغك بور افوار اون سيغتان ستابيليتي بالنسبه للناس اللي كيكون عندهم مشكل ديال لوغي كي موين. كانوا شافوا هنايا جوج ديال تقابي هنايا راه ماشي التقابي ديال الليفتين باسكو الليفتين كيتجبد من هنا ما كيتجبدش من هاد التقابي هادو. سيتي جوست اون انترفونسيون اللي وقعت هنايا بور اسوري واحد ليكليبر اللي هو عندي هنايا. فوالا تو سامبلومون هما عندكم الناس اللي داروا تاويلات. وغير اسمح لي واحد الدقيقه لحقاش كلشي يهضر عمليات التجميل مع عمليات التجميل سوسي اي سولا. منين ندير عمليات التجميل من حقي اولا انني نديرها وثانيا الا بغيت ندير عمليات التجميل غادي ناسوريها وغادي نديرها ولا بغيت نبارطاجيها ولا ما بغيتش سوقي هذاك. سقوا بزاف هذوك سما ديك. ميرسي بوكو اللي كنتي معنا الصباح وغنتبعوك قريبا على شاده تي في برنامج كود بي تونايت. شكرا دوك سماد. ابتسام اناني هو الفائز معنا الصباح. ابتسام هي المهزمه الصباح. دوك سماد يدير رومونتادا. دوك ابتسام انت اللي غادي تخلصي اليوم. لا انا ودوك سماد راه حنا معادلين نورمال ما خصش تخلص معايا. نخلص هذيك بليزير. شكرا صباح نهار اثنين مع 7 الصباح. السلام عليكم. من 7 ل 10 7h10 IMAD في الراديو. عماد في الراديو على شدا.